السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین اکرام، امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت و عافیت سے ہوں گے۔ آج ہم جانتے ہیں سورہ رحمان کی فضیلت و برکت، سورہ رحمان پڑھنے اور سننے کے فائدے۔ اگر کوئی بندہ پریشانی میں گھرا ہوا ہے، وہ چاہتا ہے کہ میں پریشانی سے نجات پا جاؤں، تو سورہ رحمان کی تلاوت صرف ایک مرتبہ سن لے، انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ اس کی تمام پریشانیاں دور ہوتی چلی جائیں گی۔ اگر کوئی بندے کی کوئی حاجت پوری نہیں ہوتی ہے تو وہ سورہ رحمان کو ایک مرتبہ سنے یا پڑھے تو اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی اس حاجت کو پورا عطا فرما دیتا ہے۔ سورہ رحمان کی جو شخصیت ہے، یعنی جو فضیلت ہے، وہ بہت زیادہ ہے، کیونکہ یہ سورہ رحمان مدنی ہے، مدینہ شریف میں نازل ہوئی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جیسے ہر طریقے سے کسی ایک چیز کی زینت ہوتی ہے، اسی طریقے سے قرآن عظیم کی زینت سورہ رحمان ہے۔ تو سورہ رحمان کوئی بندہ اگر پڑھتا ہے، سنتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ سب سے پہلے اسے پڑھنے اور سننے کا ثواب عطا فرماتا ہے۔ اور ماہ مبارک میں اگر کوئی بندہ سنتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ایک کے بدلے میں ایک نیکی کرتا ہے تو اسے 70 نیکیوں کا ثواب عطا فرماتا ہے۔ تو اس لیے میرے بھائیوں، رمضان المبارک میں آپ سورہ رحمان کو پڑھیں، سنیں، تو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ اللہ آپ کو ایک کے عوض میں 70 نیکیاں نصیب فرمائے گا، اور اللہ اس کی برکت سے آپ کے دل، زبان، ذہنوں کو روشن عطا فرمائے گا، آپ کی عمر میں برکت عطا فرمائے گا۔ تو دوستو، جو انسان سورہ رحمان کو پڑھتا ہے، سنتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی تمام پریشانیوں کو دور فرماتا ہے اور اس کی تمام حاجتوں کو پورا عطا فرماتا ہے۔ اگر کوئی بندہ سورہ رحمان کو ایک مرتبہ سن لے تو سننے سے اس کی تقدیر چمک جاتی ہے، اس کے پیسے میں برکت ہونے لگتی ہے، پیسے کی بارش ہونے لگتی ہے، دولت کے ہر طرف سے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور اس کے گھر سے تمام بے برکتیاں دور کر دی جاتی ہیں۔ دوستو، جو کوئی بھی سورہ رحمان کو پڑھتا یا سنتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی تمام حاجتوں کو پورا فرما دیتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی دنیا کو سنوار دیتا ہے، اس کے دولت پیسے کی خوب بارش ہوتی ہے، ہر بگڑا ہوا کام اس کا بنتا ہوا نظر آتا ہے۔ یوں کہیے کہ جس کام میں بھی ہاتھ لگاتا ہے وہ مٹی پر لگاتا ہے تو مٹی سونا بن کر ایک مثال کے طور پر نظر آتی ہے۔ یعنی جس کام میں بھی وہ ہاتھ لگاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو فتح و غلبہ یعنی کامیابی عطا فرماتا ہے۔ اگر وہ کسی بھی کام میں ہاتھ بڑھاتا ہے، دکان کھولو تو دکان میں اللہ اس کی برکت فرما دیتا ہے۔ اگر وہ بندہ کسی کاروبار میں بڑھ جاتا ہے تو اللہ اس کے کاروبار میں برکت فرماتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہر بلا ببا سے، اس کی پریشانی سے اس کی حفاظت فرماتا ہے۔ تو آئیے دوستان محترم، ہم سنتے ہیں سورہ رحمان۔ اس سے پہلے اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں تو ویڈیو کو لائک کر دیجئے، چینل کو سبسکرائب کر دیجئے۔ اب ہم پڑھتے ہیں، آپ سماعت کیجئے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من النار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان
يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام فبأي آلاء ربكما تكذبان هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن فبأي آلاء ربكما تكذبان ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن قاصرات الطرف لم يطمسهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان نضاختان
فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهة ونخل ورمان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمسهن إنس قبله ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجن من مارج من النار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان
وإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام فبأي آلاء ربكما تكذبان هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن فبأي آلاء ربكما تكذبان ولمن خاف مقام ربه جلتان فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن قاصرات الطرف لم يطمسهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان نضاختان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهة ونخل ورمان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمسهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام الرحمن علم القرآن
خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من النار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان وإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام فبأي آلاء ربكما تكذبان هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن فبأي آلاء ربكما تكذبان ولمن خاف مقام ربه جلتان فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما من كل فاكهة زوجان
فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن قاصرات الطرف لم يطمسهن إنس قبله ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان نضاختان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهة ونخل ورمان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمسهن إنس قبله ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام